يا صديقي العزيز، اخبارك ايه؟ لعلك بخير. وانا ليه كل ما اكلم حد يقول لك انا هخش المجال فين وسط عتاولة المجال بناء على ايه حكمت ان هم عتاولة المجال؟ يا عم خش هتجيبك، خش هي واسعة جوه. جوه في مكان، وجوه في مكان كبير قوي قوي. جوه فين؟ جوه في اي مجال انت بتدور فيه. ما بحبش السؤال بتاع هو انهي بيجيب فلوس اكتر. هي ما بتحسبش كده. اصل كل مجال فيه عتاولة، والعتاولة دول بيكسبوا كتير. مين قالك ان هم بيكسبوا كتير؟ وليه بتقول انهي مجال بيجيب فلوس اكتر؟ خلينا ناخد الموضوع واحده واحده كده ونتكلم مع بعض. رقم واحد، انهي مجال بيجيب فلوس اكتر؟ هو المجال اللي انت بتبقى فيه اشطر. دي القاعده الاولى اللي انا عايزك تفهمها. ايه المجال اللي بيجيب فلوس اكتر؟ هو المجال اللي انت فيه اشطر. يعني ايه اشطر؟ يعني سيادتك بتثبت نفسك في الشغلانه، فبالتالي بيبتدي يجي لك ناس على حس الكلام ده، على حس ان انت شاطر في شغلانتك، فالناس بتجيلك تقول لي طيب دلوقتي والله ده في ناس عتاولة، حكمت بناء على أي أساس إن هم عتاولة؟ بناء على معلوماتهم اللي بيضيفوها على السوشيال ميديا. يعني تبقى اسمح لي، يعني تبقى على قدك قوي. أنا مش عايز أقول لك كلمة تانية أزعلك بيها، لكن أنت تبقى على قدك قوي في التفكير لو حكمت يعني بالمنظور ده. هل هتحكم بناء على عدد المتابعين؟ انا عندي متابعين اهو. انا بقول لك النهارده واحنا بنصور الفيديو ده قد يكون عندي بعض المتابعين، هم طبعا على راسي من فوق كل حاجه. 77 الف متابع على فيسبوك، رقم. احنا قريبين لل 100 الف، ودي حاجه كبيره. لكن هل بقول لك ان انا العالم بكل شيء؟ اطلاقا. هل بقول لك ان انا لا اخطئ؟ لا اخطئ. هل بقول لك ان انا ما بعملش لحد النهارده عينات لا تقبل؟ بعمل عينات ولا تقبل عادي جدا. إيه المشكله؟ لكن الفكرة وما فيها يا صديقي العزيز ان في حد عنده الجرأة والشجاعة الأدبية والمهنية ان يطلع يقول لك انا بخفق على السوشيال ميديا، او ان انا مش موفق في حاجات، ان انا ما بعديش، ان انا يا سيدي بسقط في اختبارات طبيعي جدا جدا جدا، بعدي الاختبار مرة واتنين عادي. وفي حد هو 24 ساعة بيصور لك ان الدنيا كويسة وانه سوبر وانه بيلمع وانه بينجح وانه بيروح، ده وش ده بني ادم فيك. الدنيا مش كده. الدنيا مش كده. اللي طالع 24 ساعة بيلمع وفي ايفنتات، انت يا باشا انت لو يعني ايفنتات ايه اللي انت فيها 24 ساعة؟ انت قسما بالله لو عندك شغل مكفي على وشك ليل نهار بتشتغل، مش هيبقى عندك وقت تروح. يعني مش هقول لك تروح ايفنت، ترد على الناس اللي بتعمل لك دعوة عشان تروح ايفنت اساسا. مش هيبقى عندك وقت للكلام ده. لكن وطبعا اللي بيروح ربنا يوفقه. انا ما بقولش ان اللي بيروحوا دول منطقية والكلام ده كله، لكن اللي انا عايز اوضحه لك واللي انا عايز اقوله لك ان لا يشترط بالضرورة ان الناس اللي طالعة على السوشيال ميديا بتلمع هي كلها شاطره وكلها ناجحه. فبالتالي انت بقى مقياسك عن فكره ان انا انجح ان انا لازم ابقى زي دول وبعدين انجح. اطلاقا. اطلاقا. يعني الناس اللي فعلا عامله ملايين، الناس اللي فعلا عامله فلوس، اللي ممكن تلاقيها في بودكاست محترم بيطلعوا مره مرتين ثلاثه بالكتير قوي، تشوفهم تمام. حجم تفاعلهم على السوشيال ميديا مش كبير. ليه؟ لأنه مش فاضي يقعد على السوشيال ميديا، هو فاضي يعمل فلوس، هو فاضي يدير شركاته، يدير أعماله، يشوف الشغل اللي وراه. بالتالي هو مش قاعد فاضي على السوشيال ميديا. طب مين اللي بيقعد على السوشيال ميديا؟ فئتين. الفئة الأولى هي الفئة اللي بتسوشيالايز علشان خاطر ده أكل عيشها، هو شغله معتمد على السوشيال ميديا. فرضا انا واحد بقدم كورسات، وبالتالي لازم اتواجد على السوشيال ميديا واتفاعل على منصات معينه، مش على كل منصات السوشيال ميديا، على منصات معينه، لان ده جزء من شغلي. فهي وظيفه في النهايه. بتفاعل مع الناس، بديهم معلومه، الناس بعلمهم، بوعيهم، لان ده جزء من شغلي، لازم ابرز المصداقيه بشكل او باخر. لكن قولا واحدا، انا لو ما فيش الجزء ده من شغلي، لو انا مش محتاج ان انا اكون موجود على السوشيال ميديا، ثلاثه بالله لا اقفلها بكره. لو ما تلزمنيش مش هعمل بيها حاجه، هقفلها يا عم، هوجع دماغي ليه؟ واكم من ناس هم كانوا منتشرين لفتره معينه على السوشيال ميديا، ولما ربنا وسع عليهم في شركاتهم قال لك يا باشا مش هوجع دماغي. هات يا باشا حد يدير القصه دي كلها، خلاص عادي. حسابات الناس الكبيره على مستوى العالم، حتى في ناس مثلا لعيبه الكوره الكبار في شركات بتدير الكلام ده بعض الاحيان يعني. صح. فما بتتحسبش كده. اللي انا عايز اقول لك ان القصه ما بتتحسبش كده. القصه وما فيها يا صديقي العزيز تتحسب بان المجال، اي مجال، اي مجال، خد كلمه مجال دي، اي مجال، المجال اللي انت عايز تخشه عامه، مفتوح وفتح ايديه كده، فتح دراعاته، بيقول لك يا مرحب بكل مجتهد. لان
الموجودين بشكل عام كغثاء السيل، الناس كتيرة جدًا، جدًا، لكن المؤهل قليل، واللي بيطلع يقول لك أنا شاطر وأنا عملت interview وأنا رُحت وأنا جيت وأنا، بتلاقيه بعديها بشهر وبشهرين فلان تجربة رهيبة رائعة على السوشيال ميديا إن هو اشتغل في الشركة الفلانية، بعديها بشهرين 3 بيسيب. هتقول لي ما هو شاطر، لأ مش شطارة، مش شطارة إنك تقعد في مكان شهرين وتتنقل، دي مش شطارة. فين الشطارة؟ هو أنت لحقت تثبت نفسك في شهرين 3 عشان خاطر تنتقل؟ طيب هتقول لي مرة جات له فرصة حلوة، تمام، بس لمّا تلاقيك كل شهرين 3 كل 4، 5 شهور بيتنقل، ده كويس؟ لأ مش كويس. اعقل الكلام، وخلّي عندك تصوُّر منطقي للإنجازات البشرية. يا ولدي، يا صديقي العزيز، ربنا طلب مننا إن إحنا نسعى، صح، ولكن ضمان النتايج ربنا قال لك حقق نتيجة؟ المولى جل وعلا أمرك بالسعي فقط لا غير، وعلى الله النتائج. تيجي إزاي النتائج دي؟ بتاعة ربنا، وبالتالي لا تحمّل نفسك ما لا يُطاق. أنت مش لازم تبقى جامد على السوشيال ميديا ولازم تبقى جامد في ركّز على إنك تبقى جامد في شغلك بس. لو بقيت جامد في شغلك في المجال اللي أنت مختاره واللي أنت عايز تبقى كويس فيه، هتبُص تلاقي الناس بتيجي لك، الناس بتشكر فيك، الناس بتطلب منك شغل، وأنت شطارتك مرّة تصيب، مرّة تخيب، أومال هتتعلم إزاي؟ ما أنت لو ما خابتش معاك، لو ما وقعتش منك مرّة، مش هتعرف إزاي تقوّمها تاني وتالت ورابع. ما أنت لازم تُقع، وكلنا كده. هاقول لك حاجة، أنا جالي اختبار كتابة محتوى لشركة علي بابا، e-commerce، التجارة الإلكترونية، وقعت مني على score 3 نقط، وقعت مني في حتة كده، وسقطت يا سيدي في الاختبار. أنا مش هاجمّل لك الكلام، سقطت في الاختبار عادي جدًا. إيه الأخبار؟ 3 شهور وتقدّم تاني، 3 شهور وقدّم تاني، تمام، واقعد وذاكر وحضّر وبتاع. تاني مرّة عدّيت، وقعت مرّة، وقعت عادي جدًا، ما فيش مشكلة. جالي مُخرج محترم عايز يصوّر إعلان وعايز فكرة إعلان، وكانت مثلًا أول مرّة أخُش حتّة الإعلانات دي. قُلت له: "أنا عايز أعمل لك فكرة الإعلان وببلاش، خُدها خُدها، ما تاخدهاش ما تاخدهاش." هتقول لي تعمل فكرة ببلاش، أقول لك أنا أول مرّة أجرّب، أنا عايز أجرّب. خَد الفكرة وادّاها للعميل وعجبت العميل جدًا، جدًا، جدًا. جينا بعد كده اتكلّمنا في تفاصيل بقى، مش مشكلة بقى تفاصيل الفلوس والشغل وهتاخد مش هتاخد، مش دي القصة. القصة إن أنا وقتها أنا باقول لك أنا كنت باجرّب أنفع والّا ما أنفعش. كُلّنا على ده الحال، ما حدّش كبير على إنه يتعلّم، على إنه يجرّب، على إنه يُقع، على إنه يرجع يُقف من أول وجديد. يعني ما تكبّرهاش في حق نَفْسك وتشوف الناس اللي على السوشيال ميديا دول تنانين ما لهمش حق. يا باشا ولا أي حاجة، والله العظيم ولا أي حاجة. الناس كلّها بتقوم وتُقع 50,000 مرّة عادي جدًا. فبالتالي اللي أنا عايز أقوله لك، يعني خُش هتجيبك، خُش أي مجال وسمّي الله كده وذاكر واتشطّر، وبأمانة الله يا شيخ ما تفقع لي مراتي الحتّة بتاعة أصل أنا عايز أكسب دولارات. عايز تكسب يا عم مش هاقول لك عايز تاكل الشهد، خلّيك شاطر في صنعتك واتقي ربنا، النقطتين دول. شاطر في شغلك، اتقي ربنا، وبعد كده على الله، وبعد كده سلّمها لله. يا عم أنت هو الرزق بتاع ربنا ده يعني معلش، رزق ربنا يعرف تاجر الدهب من بتاع الفول؟ ما لهاش، صح؟ ممكن تبُص تلاقي واحد فاتح محل وياما هنا ياما هناك وبضاعة بالعبيط وحاله مش ماشي، وعربية قد كده، باترينا قد كده جنبيه بعديها بشارع، تبُص تلاقيه يا عم بياكل الشهد وماشي حاله كويس جدًا. ما تحسبلهاش كده، احسبها إزاي أتشطّر، والشاطر هو اللي الناس بتقول عليه شاطر، مش هو اللي بيروح يقول على نفسه شاطر. خدت بالك؟ عشان بس نقفل القصة دي، الشاطر هو اللي الناس بتقول عليه شاطر، مش اللي بيروح يقول على نفسه شاطر. مش عايز أطوّل عليك أكتر من كده في هذا الفيديو القصير، لكن زي ما قُلت لك هو فيديو صغير، حاجة سريعة. لو عجبك المحتوى وحسيت إن المحتوى ده مفيد بالنسبة لك، يا ريت تدعمني بلايك علشان خاطر ينتشر أكتر، الناس تستفيد منه أكتر، وتسيب لي تعليقك لو ليك أي تعليق. طبعًا تعليقك مرحب بيه وعلى راسي والله العظيم. داخلين على أيام كريمة وأيام مفترجة، كل سنة وأنت طيب ورمضان كريم عليك يا رب وعلى أسرتك أجمعين يا صديقي العزيز. شكرًا جزيلًا ونراك على خير. سلام عليكم.